سورۃ رحمان کی اگلے پیج کی تلاوت ہے یہ۔ اگر آپ لوگ اس ویڈیو کو پسند کرتے ہیں تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ اگر کوئی قرآن کریم پڑھنا چاہتا ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ لؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض جیسے سماوات جس پہ کھڑا زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش ہو اس کو تھوڑا سا لمبا کر کے پڑھتے سماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون، اور الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ کو بھی الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان وإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان يومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسمهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان